بسم الله الرحمن الرحيم، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هات القلم. هلا نحن هاي العصاي قلنا لكم شلون ضمينا هاي، شكينا هاي واشتغلناها لهون. هلا هاي المقطع أنا بدي ساوي مثل هذا المقطع ثلاثة، واحد تاني لسه هون، واحد ثالث، ثلاث مقاطع من هذا. شايفين؟ ثلاث مقاطع من هاي. هاي فيها أربع عيون، هاي فيها أربع عيون، هاي وحدة، تنتين، ثلاثة، أربعة، هدول أربع عيون. الداير هاد عالداير هيك، هدول الخرزات عالداير 29 خرزة عالداير. سوينا 29 دندوشة، خمس دروب هيك سادة، بعدين بنبلش باللوزة. هاي رسمتها على اللي بيشتغل بالخرز مزبوط بيعرف انه هاي ضم حفظ، بس انا بسطت لكم اياها للي ما بيعرفوا مزبوط على هاي. هاي الرسمة تبعها. نحن قبل هلا قلنا لكم على طول الضم من الأعلى من اليمين لليسار، من فوق لتحت هيك بنشتغل نسج من هون وهيك. هذا خط دناديش إشارة الضرب. يعني أنا وقت شكيت بالخيط ضميت بالخيط هدول من هون هيك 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 لتحت، آخر شي بيطلع عندي الدناديش. آخر شي بيطلع عندي الدناديش. أنا ليك شاكك وحدة، لو فردنا الخيط أول شي شايفين عندي الدناديش، بس بدي بلش بالخيط. شو في عندي؟ بداية دناديش، هدول الدناديش لونهم أسود، دندوشة شرشوبة. بالنسبة للوزة للعين، هاي اللوزة العين بتسموها هاي. بالنسبة لهاي هاي إلها مكان واحد فقط لا غير، يعني هاي مكانها مكان مربع خرزة وحدة. يعني هذا اللي معلمه أنا، شايفين هيك، هذا اللي معلمه أنا هون مكانها. هاي أول وحدة سودا اللي هي هاي، اللي هي هاي أول حبة سودا، شايفينها؟ هاي أول حبة سودا. هلا أنا حطيت هون وحدة ستة بيض، وحدة ستة بيض، وحدة ستة بيض، وحدة. حطيت هون واحد اثنين ثلاثة، رقمتهم هدول لحد ال15، لحد ال15. أول وحدة السودا ما رقمتها. لو اطلعنا على رسمة اللوزة، هاي أول وحدة السودا ما مرقمة، اللي هي هاي ما لها مرقمة. هلا هون أنا وقت هون معلم أنا، هلا هون تنتين سود، هون واحد، ثلاثة، هاي واحد، هاي اثنين، هون اثنين، ثلاثة سود، الثلاثة هدول أربعة سود، رقم الأربعة اثنين سود، وحدة زرقاء اثنين سود، رقم الخمسة مثل ما هو مشغلين هون. فنحن وقت بنحط المسطرة بنبلش ضم، وصلنا اعتبر لهون هيك أربعة، هون رقم أربعة، يعني محل هاي الخرزة في هذا الدرب رقم أربعة. يعني شو بحط هون؟ بحط محل رقم أربعة تنتين سود، وحدة زرقاء، تنتين سود، تنتين سود، تنتين سود، وحدة زرقاء، تنتين سود، ستة بيض. رد نفس الشي، تنتين سود، وحدة زرقاء، تنتين سود، ستة بيض. رد نفس الشي، تنتين سود، وحدة زرقاء، تنتين سود، ستة بيض، تنتين سود، وحدة زرقاء، تنتين سود. نجينا على الخط اللي بعده، هيك عم نشتغل. هو مثلا تسعة، نحن هون تسعة، جينا لهون تسعة. شو يعني تسعة؟ تسعة يعني تنتين سود، وحدة زرقاء، تنتين ذهبي، وحدة زرقاء، تنتين سود، محل هاي الخرزة. بس خلصنا وضمناها، صارت معنا مضمومة بالخيط. منبلش عملية النسج. عملية النسج نحن نسجنا هون، انتبهوا هاي شغلة مثل شغل الخرز مو مثل شغل الصوف. إذا بدي اشتغلها مثل شغل الصوف بتطلع هاي هيك بالميل، هاي عين بتطلع هيك بالميل. فهي بنشتغلها مثل شغل الخرز بتطلع أحلى. لو اشتغلناها مثل الصوف تزبط بس ما حلوة. مثل شغل الخرز اشتغلنا هدول 5 دروب لهون، وصلنا لهون وحدة سودا نظامي ما اشتغلنا شيء. هلا فوق وحدة سودا بنعمل زودة 2 سود، وبنشتغل هيك هون فوق وحدة سودا زودة 2 سود. الخط اللي بعده فوق أول سودا صار عندنا 3، كانوا 2 صاروا 3 سود. بنشتغل أول حبة سودا فوق أختها سودا، صفى عندنا خرزتين سود بنشتغلهم فوق الخرزة الثالثة. بنكمل برد بنرجع صار عندنا هون 3 حبات سود، بنشتغل الزودة وين؟ مشان يصيروا 4 حبات فوق الحبة السوداء النصانية، يعني الزودة بالمنتصف. صار عندنا 4 حبات. الدرب اللي بعده أول خرزتين سود فوق الخرزتين سود، بعدين نزلت عنا الزرقاء بننزلها، بننزل وحدة زرقاء ووحدة سوداء، يعني زودة بنفس الحبة الزرقاء السوداء، الحبة السوداء اللي فوقها الخرزة السوداء اللي فوقها بتيجي وحدة سوداء، الزودة هون. وإن شاء الله هلا أنا راح أبلش إذا بدي أنسجها على التصوير بدها وقت كتير، بصير المقطع طويل جدا صعب تحميله والتركيز إذا عم يشتغل واحد. فهلا أنا راح أبلش ضم، بس وصل لهون إن شاء الله، بس وصل هالطرف ناحية الزودات بسجلكم مقطع خفيف. طبعا أنا بدي أكرر هاي 3 مرات، يعني هاي المقطع هذا لهون دناديش بلشت، رد سويت هون، رد دناديش، رد وحدة ثالثة، 3، تطلع منظرها حلو. أي استفسار أنا جاهز. بالنسبة للصور الرسمات عم نزلهم على الفيس، مو على الفيس، على الواتس. على الواتس عامل قناة على الواتس عم نزل فيها الصور. رابط القناة رابط قناة الواتس بالقناة اليوتيوب. أي استفسار بالتعليقات، إذا استفسار طويل بالتعليقات صعب الرد عليه أو بده صور، بإمكانكم على الماسنجر الفيس، كمان الرابط موجود بالقناة. بس متمنى منكم دعم للقناة ب like، بإعجاب، تعليق حلو. حياكم الله، والسلام عليكم.